نو خاطر هنا خاطر نخدم سي رشيد ضريب مرحبا زارك. انه اعتنق الموسيقى في الثمانينات في هذاك قبل فيها 10 سنين مشينا نتهزوا الاله رغم الساحه ساعتنا ولكن اللي مزيان توفرت الساحه ديالنا تعلق خصوات ديال الخيوط السكر كان الخيوط كان الشعراء كان البويزات الدرنا باش تخلق غير الاله ديسكات اخرى تشم السيمين ولا ولكن الطفوله نزلت المعاناه تكون ساعتنا درتين دربني تشقى شويه الا انت سنت مشاكل لا فامي وانا قبيلنا لنا غنوتي تا سنين المعذور دونك داغي في كلشي تخلانا من بعد اعتنق لا جيتار يعزاو لا جيتار منزل اول اله معناها يسوي تعزا هي لا جيتار. ممكن السير شي ديك السؤال على ديك لا جيتار معناها ديك اخترتني في الموسيقى ما اخترت فيها اثرت كان الفنانه خطر الموسيقى تيجان كاين فيها ديال فيلم يدير موكس الموسيقى انه لو قلنا قومي كدير فيلم التيني لا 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 الشيخ راسمي الجيم راسك اخرى فوالا دينا اكتشف انه يدير موكس الموسيقى معنى دينا يبدا المولينو رغم انه هو اللي كان بنادم ما كيتنافس نعطيك توجه انه تيجي موسيقي اختار غيرنا الحل سيدنا ديال مو بعد اكتشف ديال مو بيسوي تاع الزبا ميوزيك فوالا السي رشيد سمحت لي السؤال ديالي يعني سمح الحوايج اللي كيجان لا نشتغل غير اللي تقدمتي الموسيقى زعما تيتسم الصعوبه هذيك الحوايج اللي كيجان او شنو عليك مزيتي الموسيقى مزيتي يمكن تاكدني انه المجتمع نبنيو له بالموسيقى تاع ساعتنا نهائيا باش تسيت الاله دونك هان المعاناه سيو لا فامي تاويت المجتمع ديالنا والحمل الميت تسينا كل اله والحمل الميت عندنا كالاله انك ديك الديكات ديال الانسانيه المتهمش الى اخره الى اخره. بالنسبه للجيتار باش تكتسب على الجيتار كتنيا الدري تلاوص لا جيتار تاع يويس باس تاع الزوري كاين لا جيتار دوغا تحاول باش يسوق لنا الاله تحاول كتطلي غرفه الجيتار لنا الكوري كتبدا والو غير الكتا يورك تسمع انا الطريقه المنصرفه الى اخره كترمي الاله ما يكتب حتى من بعد دير فون مني الا هو المشكل لا فامي لا هاد انا ما يقولوا يديروا لا فامي يقولوا يديروا فاد ولا غادي يكتبوا كاين المساله انه كتنغنا يا نسلم ضروري داريتني تا هو الجيتار يعني الناس كيكتبها داريتني تا هو كنا تحسوا فاد ما لا فامي ادوري ديالو تقول زوجت ماكينه تيكتاك زوجت ماكينه تيكتاك دونك انا ندور زي كان الصوت نسينا كذا الدور كتطلع كذا يصوت لنا تحطوه في واحد الماء الدخن عاد ولا بونطا نك هو تبي السحابه جميل الجيتار يا هو السلكات غير الوايدينو الطريق الرايون يا في الكتر يزلاق غادي يدز الى اخره هذا الترور مي اخر المطاف والخفيات ديال الكافيلو باش هذا انك الغنى ديال العالم النقدي فوالا هي الصراحه واش نحن نقول معنا ذاك العائله وكل شيء المجتمع برا ممكن زعما هذاك المواضيع نقصوات الاغاني المواضيع اللي غير تسوى زعما راه المجتمع
الموهبه انه راه توفق الموسيقى تطرق للمواضيع اللي يتعلق بالتلميذ، المواضيع المراه كنشوف المعاناه النفسيه يعني طريقه الوالدات طريقه تفكير عمل معنا من طرف الازواج يمكن طريقه تفكير عمل من طرف الابناء يمكن المحيط الى اخره. الطفوله انه حق الطفوله يكون في اللي يديرهم اربعه مزايد ضحيه كثيرهم. نتمنى ان شاء الله الشيخ المثال ينظم ولكن نتمنى العطوني في الطفوله تكون هذا غير الجيل تدوق ان شاء الله سورتو الطفوله بزاف تكمل يعني لو نمشي الى اقصى درجه زعما غير ولا حنا الكراسي حنا فيك ولا حنا ضحيه. قالت له العائله نود دونك خصها انت ما تستان اذا تسترات خصها تخدم ضروري الانسان هذه في المجتمع تسليح الى الى اخره. من بعد تختار هذا الطون تضحى لاجل الجواب كلها ملي الدكتور بغا لا درنا ولا كانوا نمشيو صافونا باش نشوف هذو الفراغيه فينياليميك عاد خارج من يمكن الناس الحلاقه وبلاتي سكرتير يمكن التوازن لا غير لا فامي ومن طور ماشي تحقق يعني كيما انه تريد تدخل فوت يقلبون يلزم لا السي رشيد السؤال اللي قال لنا اول مره زعما جاي في احلام شنو الجميل في السي رشيد هو الاحلام منه نتمنى ان شاء الله تكون المسيره الفنيه لن تطلب الاعلام ادي التربيه الثقافه يعني محليا فين جا الراو طلعت من هنا يعني الراو تمازيغت نتمنى زعما هذا نزنافوسي الطاقات هي المهمه شيء المنطقه هاد غير سيكسيون زعما الطاقات من يجيبوا لها شكون تلقى تدريجي غير ديالي بامية محلي تلوثت الطاقه تلوثت الموهبه خصها ما تعترف خصها ما تزيد تنفس شويه باش هادي الساحه. المهم ان قال هذا فين بزاف في المساله الفنيه سقولوا لي ميساج يعني خصها الوسائل باش نقول الميساج هنا تقدر فدوا تغنى كان الخلا ما تغنى كان ثلاث ما تغنى كان ودغار وليزريو ديال دونك نتمنى الاعلام هذا يفتح ديال الباب ديال المجال باش هذا غير سنين نوجد هما سنين الى اخره. فوالا بالنسبه للهدف هو هذا المعاناه كاين سواس المعاناه تغيير العقليه يمكن سي الطفوله هذه خطر هذه غير العقليه تقدم لنا ولا تويري دونك خصها يغير كاين سينما مجال ايجابي مجال سلبي المجتمع نصلو فوالا نعالج المشاكل الاطفال انه الاثنين المستقبل الجيل الا المثال الفرنسي واخا يسنوا لنا الفرنسي باش نوضح الامور انه شي الجيل امزان شي غير مساله المجتمع عندنا يعني 20 سنه شي غير الجيل 10 سنين تدرس على القيمه غادي شوي يعني غير كاع ما سقطتي ديك السنه 20 سنه دونك كاين نتمنى ان شاء الله لو كنت ديك جيد لاج دو 38 طون يعني غير هذاك يعني الحياه تقريبا عاد خصها تشغيل الجيل لا اقل ولا اكثر. المساله كان شرعيه بدون اي حاجه راسيست باش منطقيين شكون غير كيما زيرو انه هو غير زيرو يشرح انا كنبدا شخصيا انه تحترم الشخصيه للانسان الامازيغي انه تيا ذو مبادئ انسانيه لا اقل ولا اكثر يحترم الاخر ويدافع عن هويته لا اقل ولا اكثر. مساله منطقيه لي ميتوش با كما كيقولوا هاي تبتين المهم لي ميتوش با فوالا يعني حريه الشخص انه تنتهى لقنيه الحريه الشخصيه فوالا. السي رشيد هذاك كنسني مير باه هذيك تنمرتي صافي باه نوصل ما حيدو كنت كنسني نسني مير نقول باه في الفرصه دنا انا نسول شويه في السي رشيد الفنان القرمشي اللي عندنا دونك قضايا خدم يعني ما حل الاغنيه يعني ما حل الاغنيه ملي قلت على ديال الموضوع الاجتماعي قد تقدم كهديه نقول هي هديه كل ما يدير يعني السديس تنمير من بعد